والله هذا المنظر البهيج الجميل الرائع البديع. انظر إلى هذا المنظر الواقع، هذه الحديقة على جميلة. الله وبركاته. اليوم نشد الرحلة إلى مدرسة الحرم كما تعرفني، فماذا رأيك حول هذه الرحلة المفيدة المباركة؟ فماذا ترى؟ أخبر شيئا لمشاهدينا الكرام. سمعت مرارا وتكرارا هذه الرحلة نعم في السنة الماضية، نعم، وقد رأيت فيديو في مدرستنا في مكتبة ما شاء الله. أيضا. فماذا وجدت؟ تريد أن تشد الرحلة إلى مدرسة الحرم، وما هي الأغراض والمقاصد لشد الرحلة؟ أخبر بعضها. أنا أول مرة إن شاء الله. نعم، الاستفادة. نعم، وأنت؟ نعم أنا يطابق في هذه وأنت؟ أنا أيضا. كلهم من كشمير ويريدون أن يشدوا الرحلة إلى مدرسة الحرم. الشيخ رضوان، نعم. ما رأيك حول هذه الرحلة؟ الله أكبر، ما شاء الله ممتعة، ستكون ممتعة وذات علمية إن شاء الله. وماذا ترى يا شيخ سلمان؟ السلام عليكم ورحمة الله. يسرني ويسعدني. نحن الآن مع صديقي وصاحبي درس يوسف حسن خان. السلام عليكم. تعرف هذه الشخصية العظيمة. سأراكم لاحقا إن شاء الله في لأن الباص. نشد الرحال اليوم إلى مدرسة الحرم. تعال تفضل. لا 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 لا. عامر رجل ماهر هازق نحرير في اللغة العربية. فما انطباعاتك حول هذه الرحلة الترفيهية؟ هذا رجل حجاج بن يوسف النادي العربي. لا تستهزئ. أنا وزيرك يا زيك. هذا حجاج بن يوسف. هذا يضحك لما فقط. نقول هذا يضحك. عبد الله، ما هي انطباعاتك حول هذه الرحلة؟ رأيت رؤوسا قد أينعت وحان وقت قطاعها. الرحلة تجيء إلى مدرسة الحرم وإلى باصنا. والله الطلاب. أي حاجة انظر كاميرا إلى الإمام. ما شاء الله، كلهم جاهزون وذاهبون إلى الباص، ويتملك على كراسيكم. فيه شيخ عبد الله إذن. والله أيها الأحمد، ما شاء الله ما شاء الله، مبروك كلهم. إلى أن شددتم هذه الرحلة الثقافية الترهيبية. انظر السائق الماهر، ما شاء الله، مبروك مبروك، ما شاء الله، هذه طائرتنا. انظر إلى هؤلاء الطلبة. والله هذه الأساتذة الكبار، والله ما شاء الله، مبروك. أتي للرحلة العلمية الثقافية والترفيهية، ونحن الآن مع أخينا يوسف. يا يوسف عيني في السفر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى بنا لمنقلبون. ثم الحمد لله الحمد لله الحمد لله ثم الحمد لله الحمد لله. الله أكبر الله أكبر. سبحان الله. أيها الإخوان، قد اقتربنا نحو إيمان بقارة نسلم على الملك شرف الدولة. وهناك مسجد يقال تشيني مسجد. هذا الشارع الذي يذهب بنا إلى غنتا غرب.
وهذا المسجد الشامخ الرفيع الذي يسمى اسمه انتظر لا اسمه هذا المسجد تشيني مسجد. اسمه هذا المسجد تشيني مسجد. والله هذا المنظر البهيج الجميل الرائع البديع. انظر إلى هذا المنظر الواقع، هذه الحديقة على جميلة. المنارة تتحدث ولكن هذا ليس منارة، هذه الذي يقع في الهند. انظر إلى هذا الصنم، إلى هذه الأصنام، هذه الأصنام، انظر إلى هذه الأصنام، الفتيان الثلاث. انظر ماذا يريد أن يفعل. لا يتكلمون ولا يسمعون. لماذا يطلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه؟ بكم عمي، كانوا صم بكم عمي. نعم، ضعف الطالب والمطلوب. ضعف الطالب والمطلوب. ضعف الطالب والمطلوب. إلى هذا الميدان أخي. ما قدر الله حق قدره إن الله لقوي عزيز. السلام عليكم. هذا رجل اسمه زيد. ما شاء الله جزاكم الله خيرا. ما شاء الله تستفيدون هذا. ما شاء الله تستفيدون الكرام كلكم. تفضل. رجال وإقام الصلاة الله. الطلاب ما شاء الله يستقبلوننا بحمد الله. مبروك أنتم ما شاء الله. انظر إلى مدرسة الحرم. انظر إلى هذا الشيخ. إن شاء الله نذهب ونراه. طلاب هذه المدرسة قد رحبوا بنا بكل ترحيب. شيخ الدكتور الله ما شاء الله. إنا قد وصلنا إلى مدرسة الحرم ما شاء الله. شيخ نجيب طيب. وتحتوي على عدة لجان، منها اللجنة الخطابية واللجنة الصحافية وما إلى ذلك. من نهاية السنة تهتم بعقد حفلات سنوية ذات الجوائز، ويعتني الاتحاد بدعوة رجالات الفكر الإسلامي لإلقاء المحاضرات أمام الطلبة، كما تعقد حفلات علمية للاستفادة من الشخصيات البارزة التي تزور دار العلوم. إلى يوم الدين. أما بعد، فرئيس هذه الرحلة الثقافية والترفيهية فضيلة الشيخ محمد علاء الدين الندوي المدني، عميد كلية اللغة العربية وآداب. وهذا المنهج هو السليقة معنى الذوق الفطري، ومعنى الذوق الفطري الموهبة الربانية التي يعطيها الله سبحانه وتعالى لمعرفة الحسن من القبيح وللتمييز بين الصحيح والسقيم وبين الخبيث والطيب، بحيث إذا قرأت أمامه أو أنشد أمامه الشعر
فالمسؤولية في هذا الشأن هو الإحسان والإجادة والإتقان، فإن التخصص في هذه اللغة حينما يناله الإنسان فلا يكون غير نافع وغير مجد، بل يكون أكثر نفعا وأكثر إجادة وأكثر إتقانا. وقد أشار إلى ذلك سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله عنه: قيمة كل امرئ ما يحسنه. فالإحسان هو المطلوب، والإتقان هو المطلوب، والإجادة هو المطلوب. ذلك لأن الله سبحانه وتعالى حينما يقول فيقول: ليبلوكم أيكم أحسن عملا. ليس ما استعمل الله سبحانه وتعالى ليكون أكثر عملا. فأيها الطلبة، كيف ينشأ هذا الذوق؟ لابد أن ينشأ هذا السؤال في كل ذهن: كيف ينشأ هذا الذوق؟ وكيف تنطلق قيثارة الإنسان؟ وكيف تترنح عاطفة ونشكره شكرا نحمد الجبار حمدا